البنات يلا جينا، يلا نبدل ريان حوايج. المهم هذا البلاطو ديالي ديال المالح ديال ريان ولدي، قسم راه بجوج سميتهم ريان، غادي نديه له في كروه. صباح الخير عليكم بنات، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ نتمنى تكونوا كلكم بخير وعلى خير ان شاء الله. اليوم بغيت نشارك معكم الصباح ديالي والنهار ديالي كامل. اليوم عندي واحد المناسبة ديال عيد الميلاد ديال ولد صاحبتي وولدي، دايرين لهم بجوج مشروكين. والمهم انا غادي نبدا معكم الفطور ديالي. هذا هو الفطور ديالي، درت قهوة شوية باش نتواكد صافي، شوية ال confiture، هادشي اللي كاين عندي دابا. تسالي لي الكاطو اللي كندير للدار، جبت واحد شوية كان عندي ديال الكعبة وهذا في الفريكو جبتهم صافي، واحد طريفه الحرشه. والمهم هذا هو الفطور ديالي، انا نشاركو معكم. انا نقلب الكاميرا تشوفوني كي صابحه. المهم انا غادي نفطر ان شاء الله، ومن بعد غادي ندوز باش نوجد باش نجمع الدار. غادي نوريكم واحد ال cadeau جا لولادي، وغادي المهم ما غاديش نعطي عليه بزاف ديال المعلومات ولا ما غاديش نهضر عليه بزاف، ولكن غادي نوريه وصافي. الفطور ديالي غادي نفطر دابا، ومن بعد غادي نشوف شنو ندير الغدا بين صافي، ندوز نفطروا ونرجعوا. المهم البنات هذا هو ال cadeau اللي قلت لكم عليه، جا لسهيل وريان. كنقول شكرا لاختي وصاحبتي وحبيبتي من العائلة اللي هي صيفطاتو ليهم، شكرا لك بزاف بزاف. ان شاء الله ندير عليه فيديو كامل فاش يكمل ان شاء الله، ونقول لكم شكون هو اللي صيفطهم، شكون اللي صايب لهم هاد بيت الناس هذا. هانتوما غادي ناخذ ال cadeau لولد صاحبتي. هاد الوديات هادو زبونين déjà واخداهم لولادي. شوفوا من الداخل كي دايرين، غادي نديه له في الكرونه، هو اللي لقيت في la taille اللي تجي قدو. بالنسبة لولدي انا عارفه بان زعما محتاج ريحه، غادي ناخذ ليه ريحه. هذه شتها الديكور ديالتها زوين، ولكن هذه ريحتها عجبتني، هذه ريحتها زوينة عجبتني، باردة خفيفة وزوينه للوليدات. غادي ندي ان شاء الله هذه، حيت غادي نغلفهم ما تشوفوهمش. غادي ندي هذه وغادي ندي هذا ال body هذا لولد صاحبتي. المهم البنات هذا هو الطويجين اللي صايبت، درت الطويجين بالخضيره ودرت شليضه ديال الخيار وبصله ومطيشه، ودابا غادي نتغداو ان شاء الله. غادي نوريكم شنو غادي نفيني. غادي نصايب les madeleines نفينيهم، ونفيني واحد les toasts كنت déjà. المهم هذا البلاطو ديالي ديال المالح، مازال واحد الشكل الثالث غادي نديروه هنا، ومازال بيتزات، مازال غادي نزيد لهم الزيتون من الفوق. المهم مازال ما كاملينش، انا وريتكم هي كي درت لهم التقطيعه ديالتهم هكا كيجيو. المهم من بعد غادي نقول لكم شنو فيهم، يعني شي حاجة اللي ما زعما قلت ما تستاهلش انني زعما نصور ولا شي حاجة. المهم دهنت ال pain de mie، حيدت له دوك الجنيبات ديالو، نقول لكم شنو درت فيها بالزربه. حيدت له هاد الجنيبات ديالهم دوك اللي تيكونوا محمرين، وقبت دهنتهم بالفرماج المثلث، اي نوع ديال الفرماج كانت عندكم ديال الدهن، دهنتهم ودرت فوق منهم هذاك la dinde fumée، ودرت فوق منهم مربع ديال الفرماج صافي. وعاودت غطيت، يعني مشيت على ثلاثة ديال الطبقات، الطبقة الاولى والطبقة الثانية. يعني جوج ديال الطبقات دايرة فيهم صافي، وخليتهم تبردوا مزيان، يعني بحال وجدتهم البارح، يعني اليوم عاد قرضتهم صافي. كتقبطوهم كتقطعوا، يعني كل مربع ديال ال pain de mie كتقسموا، تيعطيكم 8 ديال المرصوات بحال هكا، يعني كتقسموهم على 4 وكل مربع كتقسموه على جوج، يعني كتعطيكم 8 ديال الطريفات. بالنسبة لهذا اللي على شكل roulé، تطلقوا ال pain de mie بالمدلك وكتحطوا بحال دابا مثلا 4 ديال ال pain de mie وتطلقوا بالمدلك، يعني حتى تيرقاقوا. من بعد كدهنوهم، درت لهم نفس الطريقة ونفس اللوغو، كندهنوهم بالفرماج، وكنعاود ندير لهم فرماج مربع وهذا la dinde fumée وعاوتاني الفرماج، وكن rouler، كنحاول نجمعهم بشوية باش ما يبقاش يتفرتت ليكم. تلويوه بالسلوفان وتخليوه حتى لغدين، يعني حتى تيكون شد الفورمة ديالته صافي. من بعد كتقطعوه على هذا الشكل هذا. المهم كل واحد كيقادو. والشكل الثاني حتى هو بال pain de mie بالحق معمر بالطون. ان شاء الله تنكملهم ونفينيوهم، وديك الساعة غادي نحطهم لكم هنايا. المهم البلاطو راه مازال عندي ما مفينيش. المهم البنات بالنسبة les tartes هما هادو، بغيت نخلي لهم يعني كي بحال باش ما يقولكش لا ما درتي ليش، كون درتي لي بحالو كون هذاك الشيء راكم عارفين الوليدات. المهم هذه ديال ريان، هذه ديال ريان ولدي، حقاش هما راه بجوج سميتهم ريان. درت له شميعات زرقين وهذيك happy birthday حيت كانوا عندي. وخلاص ريان ولد صاحبتي درت ليه هذه هكا، زوقتها ليه بدوك البيضات ديال كيندر. ومهم هكا. المهم هما كي بحال ها نتوما تلاحظوا انه هما راه كي بحال غير كل واحد في الزواق وشنو خدمت ليه. هادو يعني اللي ساهلين بالنسبة اللي تيكون الوقت ما عندوش وما خايف انه ما يطلعش la tarte زويونه ولا شي حاجة، يدير لها على هذا الشكل هذا، راه كيجيو زويونين. تيبقى لكم ديك الساعات اي نوع ديال الشكلاط عندكم ولا اي حاجة عندكم راكم كتبداو تتزوقوا بها. نتوما راه شنو غادي يكمل ان شاء الله، غادي يكمل 7 سنين عقبال 100 سنة ان شاء الله، عقبال ما نشوفو راجل ونفرح له به وبوليداتو، نديرو عيد ميلاد حتى الوليدات ان شاء الله يا ربي، وحتى لصاحبتي والجميع الوليدات يا ربي يكونوا صالحين ويطلعوا لنا كيف ما كنتمناو يا ربي. المهم هذه مازال غادي نفخها لهم. المهم انا ما غاديش ندير عندي في الدار، غادي ندير في الدار ديال صاحبتي لان دايرين انا وياها وصافي، خليتها انا نديرو عندها في الدار. ايوا صافي هانتوما معانا هاد العشية. شنو ما حاولتش نصور لان ما صورتكمش واش شنو كنت كندير في الشقة وداك التخربيق، لحقاش روينه وكنت كان يلا جيت كان فيني هادشي، فينيت كما شفتوا دوك les madeleines، وفينيت هادوك دوك شي المملحات. ايوا صافي دابا غادي بقى لي ندخل ريان يدوش وندوش حتى انا، ونبداو نوجدو دابا ان شاء الله في راسنا. المهم البنات ما عاود صورت لكم حتى شي حاجة. دابا انا غادي نمشيو للدار ديال صاحبتي. المهم حاولت نشف غير شعري، ها هو غير bouclé، درتو bouclé وصيبت غير قدامي بحال touching. عينيها شنو درت هنايا، يعني غير بالزربه ماشي شي حاجة. بالنسبة عين راهي، بالنسبة لشنو لابسه سروال من هادو الواسعين، ولابسه واحد الشميزه هكا، ولابسه دايرة واحد الجليليبه غير هكا مفتوحة درتها فوق منهم. المهم دابا نصورها لكم من بعد ونوريكم كيف جات. المهم هنا بغيت نحاول نوريكم الجليبه اللي لبسه اللي لبست، باش اللي بغى ياخذ منها فكرة حتى هو ويصايب، يعني تكون عنده فكرة. المهم انا كانت الجلابه ما صدقات لياش، جاتني مزيره، حاولت انني نفتحها من القدام وصايبتها كي بحال هكا ولبستها مع الرومي. ان شاء الله غادي نعاود نصايب لها شي حاجة من التحت. المهم هنا صايبنا الطبيله ديالنا قديناها، لصقنا ليهم داكشي ديال عيد الميلاد. المهم حاولنا نديرو شي حاجة بسيطة وباقل تكلفة وعلى ود داكشي اللي كاين عندنا في المدينة، يعني ما عندناش بزاف ديال le choix ولا شي حاجة، ولكن المهم حاولنا نقادو لهم. المهم الاهم هو اننا احتفلنا بهم ودرنا لهم داكشي اللي هما كيبغيو. المهم هانتوما معنا دوزو معنا العشية ديالتنا، نتمنىها تعجبكم. ضحك ضحك. ريان طلع عليه، طلع عليه الدم. انا لعبت الحلوة كلها. واحد، جوج، ثلاثة. ريان قطعوا، يلا ديروا بحال هكا. شوف الكاميرا، حط الموس وشوف الكاميرا. البنات يلا جينا، يلا بدل ريان حوايجو. ريان كيسلم، سلم عليهم. فتح الكادوات ديالو، فتحهم تما كاينه اصلا هما كاملين جلسوا، يعني هو وريان صاحبو جلسوا كيحلوا الكادوات ديالهم. المهم جاو هكا رويحات، رويحه هذه انا اللي خدتها له، رويحتها عجباتني راني وريتها لكم. جاو هادو تاع الرسم، هادي ايوا اوراق الرسم حيت هو عندي مبلي بالرسم. شنو كيعجبك؟ الرسم ضروري هو الاول. كيعجبك؟ انا الرسم والسباحه. يلا شنو تيعجبك ريان؟ بالحق ريان تيبغي الرسم بزاف. انا كنت كنبغي قبل منه. انت كنتي تبغي انت الاول الرسم؟ عاد حتى انا جيت كيعجبني نكون ماهر في الرسم. مزيان، بحال نكون فنان. وكلهم ما تنساوش تشاركوا، تبارطاجيو الفيديو، تبارطاجيو ليا وديروا j'aime. وقول شكرا لصحابك جابوك cadeau. شكرا لكم كاملين. غادي نقول لكم ليلة سعيدة، ما تنساوش تبارطاجيو الفيديو الا عجبكم، وشكرا للمتابعة ديالكم. واللي عاد التحق بالقناة ديالنا كنقول لكم مرحبا بكم، كنتمنى الفيديو ديالي يعجبكم. شاركت معكم اليوم عيد ميلاد ديال ولد صاحبتي وولدي. ما كنتش عواله غادي نديرو مشروك ولا شي حاجة، ولكن كتب اننا نشاركوه. دوزنا واحد العشيوي زوين ليهم، ضحكوا فيه، لعبوا فيه، داروا فيه اللي بغاو، وجا ريان فرحان. ياك ريان فرحان؟ وسهيل طلع له الدم، قالك حتى هو خاصو يدير عيد الميلاد. ما طلعليش الدم، جاتني الغيرة. ما طلعلوش الدم، جاتو الغيرة. قالك تانا ديري لي عيد الميلاد وتانا عرضي لي فيه وديري لي باش زعما يجيو زعما ال cadeau، باش يجيو تا هو الكادوات. ايوا المهم غادي نقول لكم ليلة سعيدة، الفيديو الجاي ان شاء الله.